ما ادري شو يصير له. من اقول له اني وديت ولدي مع الخدامة عند امي ما ادري شو يصير فيه. ايش في بعد؟ يتنرفز، ما يحب، يبيني انا كل يوم الصبح اروح اوديه، انا ما اقدر. ما عليه حبيبتي، يمكن الريال ما يرضى ولده يصير عند الخدامة عشان اول ياهل. لا يا ابله، انا ما ادري هو شنو مشكلته مع الخدم، ما يحبهم، ما يواطنهم، ما خليت خدامه اللي غيرتها، نفس السالفة، لازم تودينا انتي وتجيبينا انتي. ما عليه حبيبتي، طولي بالك عليه، اخذي بالسياسة عشان هذه اول سنة زواج. ابله، صار لنا 5 سنوات متزوجين واحنا كل يوم مشاكل، كل يوم سالفة، عيست منه، ما ادري شو اسوي وياه. وي ابله ريهام، عندي وعندك خير حبيبتي. عيال انا شو اقول عن ابو عيالي؟ راح وتزوج علي. ابله ناهد ريلك متزوج عليك؟ شو اقول لك يا ابله ريهام؟ قال لي انا مسافر، وقلت ما فيها شيء، خليه يروح يستانس. عقبها قال لي برد بعد يومين وانطر. يوم قربت جيته قلت خلاص، قمت وبخرت البيت وبخرت هدومي وبخرت الدار، وتعالي شوفيني كني عروس. ويوم دش علي يا حبيبتي ولا مرته الجديدة معاه. الله اكبر عليه، ما بينت في عين العشرة. وحياة عيونك ابله ريهام ولا عورت قلبي، حسبالك انا مثل باقي الحريم؟ لا عيوني، انا ما اعور قلبي. ها عيل ايش سويتي؟ تدرين سويتي حبيبتي؟ انا اقول لك ايش سويت. قمت وعطيته دار اليهال ونيمت اليهال بالصاله، وانا رحت لك على هالفراش نمت عليه بالطول والعرض. حبيبتي انزين مسكرتك من وين ماخذتها؟ مسكرتي هذه الله يسلمك اجيبها من فرنسا، مو موجودة بالديرة. صحيح بعض المحلات يوردون ميك اب من برا، بس ما تلقين عندهم كل شيء. ايه بس انا عيزت ادور مثل مسكرتك وما لقيت. طبعا يا حياتي، قاعدة اقول لك كل اشياءاتي اجيبها order من برا. بس انت مرات تداومين من غير مكياج، وهم ما شاء الله وجهك صافي ومورد، معقولة طبيعي؟ لا طبعا مو طبيعي. شوفي حبيبتي، ماكو وحدة تشوفينها تقولين عن وجهها طبيعي جمال رباني، تعرفين ليش؟ عشان احنا بالمناطق الشرقية عادة يكون الجو عندنا حار وجاف، لذلك البشرة ما تكون حلوة، وأي وحدة تقول لك أنا بشرتي طبيعية وحلوة، اعرفي إنها كذابة بنت 70 كذاب. عيل ايش معنى انت؟ أنا حبيبتي غير، عاد البركة بعيادات التجميل. OMG girls، ايش فيكم ليش استغربتوا كذي؟ عادي، انا اروح اخذ ابر اسمها ابر النضارة، كل شهر اروح اخذ لي ابره ووجهي يصير فظيع صافي طبيعي مثل القطنه، وما احتاج احط ميك اب، عادي تطلعين برا بدون ميك اب والناس تشوف وجهك wow. انزين كم ابره النضارة؟ والله هي على حسب العيادة نفسها، بس انا ما اتوقع انها يعني تتعدى 60 دينار. وريم مثلك تاخذ ابر نظارة؟ لا ما اعتقد، ريم جمالها طبيعي ما شاء الله. لا طبعا حبيبتي، ريم من فوق لتحت كلها ابر. وعشان اكون صادقة معاكم، ريم مسوية عملية نحت لجسمها. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ايش أسوي يا ربي؟ يا رب يا رب فكني يا رب. لمتى لمتى ويلاحقني لمتى؟ كذاب من صدقك؟ يا معود انا زين لقيت لي شيء نسيني جو المشاكل. عيل وحش حمود. زين من هالبنات هذي؟ هذه البنية اللي تدق 24 ساعة. مرة طلعت هي وربعها كان استانس. ها تخاويني؟ ما ادري، خل اشوف. عاد انت لا تصير تقير على راسي، بتي ولا لا؟ ولا خلاص يبغى ارد لك خبر ان شاء الله. لا رد لي خبر مبكر. ها وين راح المفتاح؟ الله نجاح، الله نجاح. وي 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 وي، انا كفاية. وين رايحة؟ رايحة السيارة. وش عندك رايحة السيارة بنص الدوام؟ رايحة ناسيه الشغلة، بروح اجيبها وارجع. مرتاحين كذي ان شاء الله بالسيارة، ماخذه جنطتك وياك؟ ابلا كفاية. وبعدين ايش عندك تساليني؟ لا يكون انت ريلي. بسم الله عليك. ايش قلتي؟ لا عفوا، انا مجرد سؤال، مجرد سؤال. ابلا كفاية، ما تدرين اللي يسال وايد شو يصير فيه؟ حجه؟ لا مو بس حجه، رفع الضغط وسكر وهبوط بعد في السكر، وانتي حامل ما انتي ناقصه عن اذنك. ايش دعوه؟ اللهم يا كافي، خذتني بشراع وميداف. وي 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 وي، كبريت كبريت به مرة، استغفر الله. يوم نشفت من السلفر السكر كان جاوبتيني. انت وتاليتها معاك. انا ما عندي بهالمدرسه غيرك، ما عندي بهالمدرسه غير منيرة سوت ومنيره ما سوت، منيرة حطت ومنيره ما حطت. انت ما تستحين على وجهك؟ ابله انا شو مسويه بعد هالمرة؟ ابله ما سويت شيء. كذابه، لا تصدقيها، اكبر كذابه بالعالم، هذه اللي يحطوها بالتلفزيون احسن ممثلة تطلع، بس تي عندك تسوي نفسها مساكينه. ابله ناهد الله يخليك خلصينا، قولي لي شو مسويه. سوت؟ رايحة الساحة الخلفية وشابه نار ولما البنات حواليها وقاعد تغني لهم يا نار شبي من ضلوعي حطبكي، والله حرقت المدرسة وحرقت البنات معاها. الله اكبر، الله اكبر عليك يا منيرة، كل هذا يطلع منك؟ تبين تشبين النار بالمدرسة؟ هذا سوالف عجال؟ ابله ما سويت شيء انا. انت شنو؟ تبين تشبين النار بالمدرسة؟ مو حرام عليك؟ ابله ما سويت شيء غلط. ابله كفاية علمتنا ان الاوليين كانوا ياخذون صخرتين ويطقونهم ببعض عشان النار، ما كان عندهم كبريت اول، وقلنا انا والطالبات نسوي تجربه علمية. تجربه علمية؟ ها؟ قص ولا كلمة. شو اسوي فيك؟ قولي لي شو اسوي فيك؟ اكتب فيك استدعاء ولي امر. ابله حتى لو كتبت استدعاء ولي امر، امي لا هي بالجمعيات ما بتجي. بس ولا كلمة، لا تبطلين حجك. ابله عواطف. نعم، ايش عندك انت بعد؟ ابله عواطف هذا الرجال مال ابو ساره يجي فيه. ريال؟ هذا الرجال اللي طول يجي بشوفه ودور ورقصين موسين. اي منو هذا؟ ازدراء ماما ما يعرف اسمه ما هو. ابله عواطف يمكن مفتش من التربية. وي هذا اكيد ابو سلمان. اي هذا هو. اي كان قلتي ابو سلمان قاعدة من الصبح توسوسين وماني فاهمه منك شيء. ازدراء ماما انا ما يعرف اسمه هو. زين خلاص خلاص، روحي قولي له خي تفضل. زين ان شاء الله. ناهد ولي عافيك، اخذيها وخلوني مع ابو سلمان بروحنا، وانتي حسابك معي بعدين. على امرك ابله. لا الحين طلع الادب. ها؟ ناهد واللي يسلم عمرك كلش مو وقتها الحين، خلاص خلي هاللويه بعدين، لا تفشلونا قدام الريال. ان شاء الله ان شاء الله على امرك. امشي امشي قدامي، امشي، تحركي تحركي خلصينا. حبيبتي اهلا وسهلا، حياك الله. اهلا اهلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا ابو سلمان، حياك تفضل. دام فضلك. حياك تفضل استريح. آسفة نطرتك برا شوي، بعد تدري البنات ومشاكلهم لويتهم ما تخلص. أدري يا أختي عواطف أن حملك ثقيل، الله يلوم اللي يلومك. لا بالعكس، لا حمل ثقيل ولا شيء، هذا لبناتي عسل على قلبي. يا عسدو. ايش تشرب؟ إذا ممكن قهوة سادة. إيه إن شاء الله حاضر، من عيون الثنتين. شاني؟